رح نعمل اليوم؟ اليوم رح نعمل مقلب الاختفاء بتاليا. ايه تاليا. رح نخليها تختفي وما تبين، رح نستفزها وتبكي. Okay. Like واشتراك، ويلا خليكم مع الفيديو. نهاية الفيديو جبنا مسمكة جديدة. هلا رح نشوف السمكات، رح يعيشوا البيت الجديد الأكبر. Wow، شو هذا أكبر وأحلى شكل، لأنه كتير كانوا ملزوقين ببعض بهداك الحوض الصغير. عجبتك توتا هي المسمكة أكثر؟ شوفوا من ورا كيف شكلها. ايش بس سودا؟ شو بس سودا؟ السودا بتحب تجي على الفلتر. يا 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 كيفوا بالحوض الكبير. يا وين الفوشية تبعت توتا؟ توتا مخبية وراها. ننزل فلتر شوي لتحت. كانوا هون. كان في عنا سمكات أكثر، بس في أربعة ماتوا. سألتي عليهم توتا؟ يا جماعة هاي tiger اخواتها الاثنين ماتوا. صح، ضلت وحيدة. كان ثلاثة بعدين صارت وحدة. هيك صارت مع الضوء. Wow. شوفي توتا الضوء، شفتيه؟ أحلى؟ ليمار رح تعمل تجربة الاختفاء مع أسيد وتوتة، رح نشوف مين بيختفي. أنا هاي صارت وهيك. Okay. يلا. يلا abracadabra. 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 رح نشوف مين رح يختفي. يلا افتحيها. أسيد ضل، بس أسيد ضل. وين توتة راحت؟ ليمار؟ وين تاليا؟ ما بقى تبين. ليمار زبط معك، عن جد اختفت. وين عجب؟ ما لها مبينة تاليا، اختفت كأنه عن جد. وينها؟ اختفت اختفت اختفت. وين تاليا؟ لا ما لقيناها، اختفت اختفت. طب راح اجرب اصوركم، ممكن تطلع بالكاميرا، اشوف اذا بتطلع، اذا هي موجودة خليها تطلع. ليمار عدي عدي شوي، عدي عدي مكانك هون. راح اجرب انا اصوركم صورة، اذا هي موجودة تقعد يمكن تطلع بالصورة. تاليا اذا انت موجودة تعي شوفي الصورة. عود هون أسيد، عندي جنب، خلي لها مكان. تاليا اذا انت موجودة تعي نشوف، نصور نشوف اذا انت موجودة بالصورة او لا. عدي هون، تعي تاليا. تاليا. حصوركم انا. شوف. يلا 1 2 3. وين توتة ما هي موجودة؟ تعالي تعي تعي تعالي اذا انت موجودة، تعالي تعي عندي هون عشان نشوف اذا انت موجودة او لا. إذا موجودة تعي عدي. تاليا يا شكلها اختفت عن جد، يا الله شو بدنا تطلع. طب استنوا اصوركم. يا ما لها مبينة بالصورة، طلعي. يا شوف شوف ماما شوف. طلعي، هي صورتكم ما هي موجودة تاليا. يا تاليا اذا انت موجودة وينك؟ اختفت. هلا رح اجرب اصوركم ولا اشوف اذا مبينة تاليا بالكاميرا او لا. يلا اضحكوا هون. يا طلعي صورتكم ما هي موجود حدا، بس انت وأسيد. لا انا. شلون هيك؟ هي صورتها هلا. استني شوي. صورتها هلا ما في. استني استني. ها لا استني شوي. ما في ما في. لا لا ما في غير تاليا وأسيد، ما في غير ليمار وتاليا. وين؟ لا طلع طلع. بس موجود ليمار وأسيد. شلون هيك؟ تاليا. طب عدوا عدوا ارجعوا، ارجع اجرب. شلون هيك يا الله؟ من جد اختفت شكلها. رح اصوركم. هاي طلعت. من جد غريب. شلون عن جد كأنه. ارجعي اعملي هاي السحر ليمار، ارجعي اعملي السحر بلكي بترجع. تعال أسيد اقعد. اقعد أسيد، رح ترجع ليمار تجرب السحر بلكي تاليا بترجع لأنه اختفت. أبركة شبلك دمه. أبركة أبركة. يا لك وينها؟ عن جد ما رجعت طلعت. يا الله ايش هذا السحر ليمار اللي عملتيه كثير غريب. كأنه قلت برا. طب شو رأيك ترجع اجرب اتصور بلكي بتكون موجودة، ارجع اصوركم. يمكن نحن ما عم نشوفها، نحن بجوز ما بتبين في الصورة. عن جد مي موجودة حتى. حركي شي بالغرفة. يا الحرام عم يتحرك لوحده، كيف هيك؟ في حدا هون؟ بس حرام لوحده ما في حدا، ما في شيء. طب خلص جربي للمرة الأخيرة بجوز تظهر هي. حرام. يلا أسيد رح تجرب ليمار السحر مرة ثانية. عود أسيد يلا. السحر. أبركادابرا أبركادابرا شبلك دم دم وينه؟ أسيد بس. طب نرجع نجرب كمان مرة أخيرة. طب جربي مرة ثانية. إذا أنت هون تعي عندي هون مشان ترجعي الحياة. تعي تاليا، إذا أنت موجودة عدي جنب أسيد. تظهر، خلي تقعد جنب أسيد إذا هي موجودة. تعي يا شبح يا تاليا. يلا اعملي السحر، رجعي حطيه فوقن. أبركادابرا شبلك دم أبركادم أبركادابرا شبلك دم. استني وعدي جنبه ليمار عشان اشوف اذا رح تظهر عشان اصوركم. استني شيلي هاد السحر. لا لا يلا عدوا عدوا اصوركم، عدوا مشان تبين. عشان تبين. اذا انت موجودة تالي عادي مشان اصوركم. اخر مرة رح تصوري صح؟ ايه اخر مرة رح اصور. هلا رح اصوركم هون بالموبايل تبع بابا واشوف اذا رح تظهر تاليا. يمكن تظهر. ورجينا. ما هي موجود. كيف طلعت بالصورة؟ بينت. وينها طيب هي؟ تاليا يا تاليا. مقلب. مقلبناكي. حبيتي المقلب ليه بكيتي؟ ما عجبك؟ خلص هي اخر مرة بنعمل فيكي مقلب صح ليمار؟ حبيتي المقلب صح؟ إذا حبيتوا هذا المقلب حطوا لنا أكبر like، وثاني مرة رح نعمل مقلب ب ليمار بدون ما تحسي. اكتبوا لنا مين بتحبوا نعمل فيه مقلب، بأسيد ولا ليمار؟ رح نعمل مقلب الاختفاء. شو رأيك ليمار مين نعمل مقلب فيكي؟ أسيد. ما عملنا كثير مقالب فيكي صح؟ لا أنا أصلا رأسا بكشف المقالب. رأسا بتكشفي المقالب؟ هذيك المرة عملنا مقلب بتاليا وقت الدم ما رضيتي تجي وخربتي المقلب. تتذكر توتة وقت طلع الدم؟ عملنا فيك المقلب. ولا تنسوا تشتركوا بالقناة، رح ننزلكم فيديوهات كثير حلوين لأنه هلا رح تبلش عنا العطلة. ليمار لسه بتقدم امتحانات، ورح امتى تعطلي لمورا؟ يوم الأحد. يوم الأحد لمورا رح تعطل، يعني على راس السنة الجديدة رح تعطل شهر كامل. يعني آخر السنة يعني آخر يوم 29 12. خلص كثير طولتي كأنه في عالم عطلت بالأسبوعين. Bye يا عمري، bye bye.